لما بنتكلم على الكوارع بنتكلم على حاجة جميلة جدا كنا بنحبها حتى الأولاد الصغيرين بعد وقت معين من الزمن بيقولوا حبوا الكوارع بتبقى زي الفل. الكوارع عبارة عن إيه؟ عبارة عن كارع اللي هو المكان أو من بعد الفقرة الأخيرة لغاية الرجلين من تحت، دي بتبقى في البقر والجاموس والغنم كمان، وبتبقى كمان في موجودة فين؟ موجودة كمان في الجمال، ولكن الجمال بتلاقي الكارع بتاعه خفيف قوي مش زي البقر والجاموس. الكارع لما أحب أشتريه هو طبعا كويس، الامامي كويس والخلف كويس، لكن غالبا الناس بتحب الامامي ليه؟ بتلاقيه مبكلز كده، بتخين كده وقصير. الكارع الامامي بتلاقيه تخين وقصير، الكارع الخلفي بتلاقيه رفيع شويه وطويل. تاني نقول تاني، بصوا كده ده كارع امامي، بصوا لي كده هتلاقيه قصير اهو، هتلاقيه قصير ومقلبس كده مليان شويه. الكارع الخلفي بتلاقيه طويل اطول من كده بشويه وتلاقيه رفيع. يعني انت لو قدام حضرتك وانت بتختاري كده الكوارع، هو بيديك اربع كوارع او ست كوارع او واحد بتاع كوارع بس بيبيع، بتقدري انت من نفسك كده تشاور على الكارع تقول انا عايزه دوت، تبقى ده الكارع ايه اللي هو الامامي. الاثنين سوا واحد بس ده بيبقى مليان شويه، تحس ان هو كده حاجه ربنا يبارك فيها. اما المقادير بتاعتنا عباره عن ايه؟ فتت كوارع بالشطيطه، عباره عن ايه؟ كارع بقري، انا جايب بقري، ممكن جاموسي اه، ممكن في ناس بتاخد الضاني، ممكن بتلو شغال مفيش مشكله خالص. بصل وجزر وكرفس وورق لورا وحبهان وشطه وكمون وعيش محمص ورز وطماطم بوريه وطماطم فريش طبعا وملح وفلفل، هنسجلهم عندنا كمان عشان نشوف هنعمل ازاي الكوارع دي ونقدمها وتبقى عندنا احلى كوارع في الدنيا. يبقى اذا الموضوع سهل جدا، بسيط جدا جدا جدا. موضوع الكوارع ده عباره عن كارع بقري، بصل، جزر، كرفس، ورق لورا، حبان، شطه، كمون، عيش محمص، ارز، طماطم بوريه، ملح، فلفل، وعندنا طماطم فريش كمان، هنزود الملح والفلفل وننزل بيها. بصوا يا جماعه كل المكونات عندي، انا حمصت العيش، ما بحبش احمص العيش في الفرن في الزيت، بحب اجيب العيش كده واحمصه كده. عيش بلدي ولا عيش شامي ولا عيش لبناني، اي عيش يعجبك. بعد كده بنقوم جايين واخدين سكينه زي كده، اسف مش سكينه، ناخد معلقه ونحط الرز فوق العيش، الرز فوق العيش، ايوه الرز فوق العيش على طول كده، ايوه على طول كده. طب احنا بنسقي العيش الاول، بس اعمل اللي بقول لك عليه، لما تستخدمي عيش لبناني او عيش شامي حط الرز فوق العيش، حط الرز ايه فوق العيش على طول، وبعدين تسقي بعد كده كله بعد كده. ليه يا شيف محمد؟ عشان العيش دوت لو طري يا جماعه بيبقى مش حلو، بيبقى يعني لبابه كده وحاجه كده مش كويسه خالص. عشان كده بنقول ايه؟ بنقول الرز بتاعنا بنحطه فوق العيش بعد كده بنسقي كله مع بعض. طبعا الرز بتاعنا زي ما انتم شايفين كده احنا ما بنقلبوش خالص، بنشتغل على طول كده. حاضر كده، احنا ما عندناش رز اصلا بياخد لون ولا كلام من ده، حضراتكم عارفين كويس جدا احنا بنعمل الرز ازاي، عملنا اكتر من مره اهو. ابدا افرك كده الرز، نفرد الرز كده بالشكل ده. بعد ما فردنا الرز كده فوق العيش بالشكل ده، خلاص خلصنا المرحله دي كده على خير زي ما انتم شايفين كده. بعد كده الكوارع بنسويها ازاي؟ هقول لكم على حاجه، خدوها قاعده كده وما تنسوهاش ابدا في حياتكم. اي حاجه اسمها بيسموها العفشه، احنا في مصر بنسميها العفشه، اي حاجه من العفشه، العفشه اللي هي ايه؟ اللي هي كوارع، كرشه، فشه، منبار، رئه، كل العفشه دي كلها، طحال، كل العفشه دي كلها بلا استثناء لما تحب تشتغليها في البيت بتعملي ايه؟ بتعملي حاجه واحده بس لازم تعمليها فيها الاول خالص، تغسليها كويس جدا وتجيبي ميه سخنه بتغلي زي دي كده، وتحطي فيها العفشه دي، مجرد انها تغلي تاخدي الميه ترميها، هتلاقي الميه طلعت ريم، تغلي وتطلع ريم من فوق، تاخدي الميه تغليها وبعد كده تاخديها وبعد كده تحطيها في وكيه جرنيه. يبقى انا هعوز حله تانية فيها ما سخنه. بصوا يا جماعه طبعا انا هنا سايب دي كده، هاخد بقى كده انا اقطعه اهو، ابدا اخد الكلام ده كله ها واسيبه لغايه لما يغلي،
ويطلع بعد كده معانا يطلع ايه بقى؟ ايوه يطلع معانا ال ريم فوق الوش. وما احطش بوكو جرنيه، ما احطش اي حاجه خالص دلوقتي. ليه ما احطش اي حاجه خالص دلوقتي؟ ليه؟ انا محتاج لسه محتاج ان الكلام ده ينضف معايا. يعني ينضف معايا يعني ايه؟ يعني ده كل الريم اللي يطلع ده ياخد تاخد ترمي، وبالتالي هتبقى الكوارع معاكي اللون الشوربه بتاعتها ابيض ابيض قوي وجميل جدا جدا، ريحتها حلوه قوي قوي، تحب تاكليها. لكن في ناس تعمل الكوارع تقول لك ما قدرتش اكلها. ليه؟ الريم اللي فوق الوش ما تشالش. ممكن اعمل كده واشيل الريم اللي فوق الوش وارميه، لكن بفضل ان انا احطها في ميه سخنه بتغلي. اول ما تطلع ريم فوق الوش اخد اغسل الكوارع ماشي، وارمي الميه، ما ارميش الكوارع وارجعها تاني في الميه في سخنه بتغلي، واحط لها البيكو جرنيه زي ما انتم شايفين كده اهو. بنحط الكوارع كلها اهي عندنا، ناخد دي كده كمان اهو مكسره هنا بالشكل كده كده. طيب شوف محمد، احنا احيانا بنحب ناخد بصوا يا جماعه النخاع ده، شوف النخاع اهو، النخاع اللي جوه الكوارع دي اهي، بنحب كده ايوه بنحب نفضيه. الله اللي هو ده، بنحب نفضيه كده على الرز وناكله. عظيم جدا، بس لمين؟ للناس اللي هي قبل سن ال 35 40، والناس اللي ما عندهاش سمنه، والناس اللي ما عندهاش كوليسترول، والناس اللي بتبذل مجهود جامد جدا عضلي. لكن ما حدش يقول لي اخد النخاع ده وهو اصلا مليان زي حالتي، ولا عدى سن ال 50 زي حالتي، او ال 40 زي الدكتور ابو المجد، ويقول انا هاكل النخاع دوت احط. لا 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 بلاش، خليك في الكوارع، خليك في الكوارع، خليك في الكوارع لذيذه وحلوه. لكن سيب ده بقى للشباب اللي لسه بيبذل وبيحرق وكلام من ده، مفيش مشكله خالص. صح يا دكتور ابو المجد؟ ماشي، هنحط ده كده نغطيه. وبعدين هنعمل ايه؟ بعد ما نعمل الكلام ده كله هنعمل حاجه مهمه جدا. ايه هي؟ ادي العرق اهو شغال، وده كده عندنا ايه؟ اوه الكوارع دي يا جماعه بعد ما بتستوي بتبقى شكلها كده يغري. طبعا احنا قلنا ايه؟ بنرمي، برضه هرجع لكم تاني فلاش باك تاني ليها. برمي الميه واحط ميه تانيه سخنه بتغلي، واحط لها بوكو جرنيه جزر كرافس كراد من غير توم، جزر كرافس كراد بتاع دوت بصل، كل الكلام ده ماشي. واقوم جاي للكوارع سلقها، بشوف عامله ازاي مرمريه. الله اكبر اهي. واقوم جاي بعد كده مديها الملح بتاعها. ليه بدي الملح في الاخر؟ علشان الكوارع لو خدت ملح في الاول الملح بيأخر عمليه ايه؟ عمليه التسويه كده. وبعدين بقت عندي الكوارع كده جاهزه بنسبه 2%. هسمحكم بس عشان ابدا استغل دي كده هنا عندي، هاخد دي كده ارجعها كده ورا شويه، وبعدين نعملها بعد كده في الفاصل. واخد طاسه عشان اعمل الشطيطه. انا شخصيا بحب الشطيطه تكون موجوده في قلب ايه؟ في قلب في قلب الطبق ده. بعمل ايه في الشطيطه؟ بجيب، انا عارف الدنيا هنا بقت دليله، معلش مفيش مشكله، هي حلقات العيد كده بتبقى الدنيا زحمه شويه، هتسامحونا يعني. قوم جاي هنا واخد ايه؟ واخد طاسه على النار او حله زي دي على النار اهي، واسيبها وهعمل الشطيطه. الشطيطه بتتعمل من الطماطم، وبتتعمل من الثوم، وبتعمل من الشطه والكمون والملح والفلفل طماطم بوريه. يبقى ننزل تاني بمقادير الكوارع. مقادير الكوارع عباره عن ايه؟ تاني بتقول عباره عن كارع بقري او جاموسي، انا جبت بقري، اللي احنا عملناه في ميه سخنه ورميناه، رمينا الميه السخنه وحطيناه تاني في ميه سخنه لغايه لما استوى معانا، وبندي له بصل وجزر وورق لورا وحبهان، ده كله في قلب الميه السلق. وبعدين جهزنا عيش محمص، حمصنا العيش، حمصنا العيش. وبعدين بقى كده سلقنا الرز، سوينا الرز عادي. وهنعمل عندنا الشطيطه اللي هي عباره عن ايه؟ عباره عن زبده او سمنه بلدي مع طماطم بوريه وطماطم فريش ومع توم ومع كمون وشطه، ونشوف هتعمل ازاي عشان ندينها بعد كده مع الكوارع. اول حاجه بقوم جاي واخد سمنه بلدي او زبده بقري، اخدها كده هنا بالشكل ده، وقوم جاي مديها التوم كده. الشطيطه هنا يا جماعه ما بتاخدش خل، يعني هنا الشطيطه ما بتاخدش خل خالص. بس انت ممكن تعملي ايه هنا بقى؟ ممكن تعملي حاجتين. تاخدي هنا جزء اهو من ده في طاسه، هوريك ازاي،
في ناس تقول لك لا احنا ما بنحبش الشطيطه، احنا عايزين يا شيف محمد، احنا عايزين يا شيف محمد على طول ناكل اللي عندنا الكوارع كده بناكلها بالفته من غير شطيطه خالص، ما بنحبش الشطيطه. عادي جدا جدا، مفيش اي مشكله خالص. هوريكم تعملوها ازاي. بعد ما اتاكد ان هنا ادي التوم اصفر معانا شويه، هاخد جزء منه احطه عشان اعمل عادي الفته العاديه. هجيب دي كده ودي كده. هاخد جزء منه كده عشان اعمل الفته العاديه. يبقى انا عندي هنا كده شطيطه اهي. الشطيطه بتاخد ايه بقى هنا معانا؟ بتاخد طماطم فريش. الشطيطه اهي بتاخد طماطم فريش وطماطم بوريه كده، وبتاخد كمون، وبتاخد شطه، مش هكترها عشان الناس ايه ما تتعبش، تمام كده. وهقلب الكلام ده كده واديها شويه ملح وشويه فلفل وشويه ميه سخنه بتغلي، صغيرين جدا مش كتير كده. وهقوم جاي واخد الكوارع الجميله دي، اخدها هنا بقى كده عشطيتها كده اهو بالراحه، والكوارع دي واحطها هنا. بصوا يا جماعه اهو كوارع اهي، اخدها هنا شايفين ازاي. تاخد غلوتين معاها مع شويه شوربه من الكوارع كده، وتبقى معانا ايه طبق كوارع بالشطيطه اهو. حلو كده. واسيبها لغايه لما تغلي تماما اهي. هتبقى الكوارع ديت لونها احمر مع الشطيطه، واسيبها تغلي. نيجي هنا على الفته، بصوا كده خلاص كده التوم اتحمر معايا، اديله خل اهو كده زي ما انتم شايفين كده اهو، خد خل معلقتين خل، واديله كمان كبشتين من الشوربه دي او ثلاثه بصوا كده. يبقى انا عندي حاجتين، عندي شطيطه اهي، وعندي فتت التومه العاديه جدا، والشطيطه برضو فيها توم بس فيها طماطم وشطه. هنعمل ايه بقى هنا؟ هنقوم جايين واخدين حله الكوارع دي ونبدا نسقي، نبدا نسقي عندنا. خدها شيل ده كله كده، شيل كل ده. هبدا اسقي هنا الكوارع دي بالعيش. بصوا كده يا جماعه بالعيش، شايفين ازاي اهو بالعيش. زي ما انتم شايفين كده بالعيش. اسقي بالعيش وهوريكم المقدار قد ايه. احنا مش هسيبكم برضو كده، هوريكم برضو المقدار قد ايه، مقدار السقيه قد ايه، عشان بس ما يعجنش مننا ويبقاش مش كويس. بصوا كده هجيب دي على جنب اهو. بصوا كده لو تعرف تجيب لي مقدار الميه اللي نزلت في الجنب ده. بص اهي، بص لي كده اهي الميه، شوف اهي الميه، شوف عارفين عارفه ازاي. ايوه الله يفتح، جيبها لي تاني. ارجع ورا شويه، ارجع ورا شويه عشان اجيبها لي. اهي شايفين اهي، هو ده انا عايزه، ما تكتريش عن كده. حلو كده. بعد كده اسيبها كده واقوم جاي واخد، بص بقى يا جماعه ادي الطشه دي كده، اخد الكوارع الاول بالراحه ارصها، ادي الكوارع اهي اهي اهي. ناخد دي كده بالشكل ده، ادي الكوارع اهي، اخدها كده واقوم جاي رشش من الطشه دي كده عليها بالراحه جدا اهو كده. اهو
وبعدين قوم جاي واخد الشطيطه ديت اغلت معانا وبقت طعمها حلو جدا. هنشوفها مع بعض كده. وقوم جاي واخدها بالراحه كده. جيب طبق غويط شويه عشان احط في الشطيطه دي. اه اخد دي هنا واخد دي هنا كده واجيب دي هنا كده. يبقى اللي عايز ياكل حراق بالشطيطه بالصلصه بياكل، اللي عايز ياكل من غير وكل ده في سندويش واحد زي ما انتم شايفين كده اهو. احط هنا شويه كده اهو كده بالشكل ده. واقوم جايب طبق معايا صغير واحط فيه ايه؟ واحط فيه بقيه الشطيطه علشان اخدها اقدمها معاه. يبقى انا كده عملت ايه؟ عملت حاجتين في حاجه واحده كده اهو. اخد الشطيطه اهي احطها هنا في الطبق ده، اللي عايز يزود منها بيزود وبياكل منها اهو، واللي مش عايز خلاص بيكتفي بان هو بياخد بقلب بالثوم كده ورشه الثوم وقطعه من دي وقطعه من دي، ورش عليهم كده شويه بقدونس صغيرين عشان اخدهم بعد كده احطهم في قلب سفندش ولعنا عليه ماشي اهو. ناخدها هناك في قلب سفندش كده نوديها كده. ولو عندك سفندش زي كده هتاخديه هناك ان شاء الله وتوديها كده بالشكل ده. احنا جايبين هنا، جيب يا باشا كده حط هنا كده زي ما انتم شايفين اهو. سيبها كده لسه ما تقفلش، ولع فيه البتاع المسدس فيه ماشي. بنسيبها كده قدام حضراتكم وبنطلع الفاصل صغير، وهنوريكم بعد ما نرجع من الفاصل ان احنا بنولع عليها من تحت في ستيرن متباع مش غالي ابدا. بنولع عليها علشان دي سخنه كده وتطلعها بخار على طول. حتى حضرتك لو قعدتي نص ساعه ساعه وهتاكله بعد كده او عندك ضيوف وكلام من ده مفيش مشكله خالص على الاطلاق. نطلع الفاصل بتاعنا الصغير قد كده ونرجع تاني ان شاء الله نستكمل حياتنا بعد الفاصل ونشوف يا ترى لسه عندنا ايه؟ عندنا حاجات تانيه حلوه بعد الفاصل الصغير قد كده. Thank you.